بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم. أرانا مرحبين بكم كاملين الصحافة، وراجين لهم إن شاء الله العون في المهمة النبيلة القائمين بها، اللي هي ياسر من الأوقات ما هي مفهومة، واللي تقد تعود الناس ما فات أعطاتها قيمتها اللي تستاهل بها، اللي مهنة خاصة ولا كلها يديرها في زره من دون ما يطرح مكان للرأي والرأي الآخر. وإحنا بعد الصحفيين كاملين سياني عندنا ومرحبين بهم، وراجين لهم إن شاء الله العون في العمل القائمين به. في البداية نختار نقول لكم عنا معيطين لكم الدور ونطلعوكم على بعض من الأمور. هذه السنة ما حقق عنا عدنا بكم في السنة اللي شعدنا واللي وصلنا له من العمل. وفي البداية نختار نعرج على شكر خاص مناضلين حماة الطبيعة داخل تماذيبو. هذو المناضلين اللي ياسر منهم ما هو معروف، جنود مجهولين قاموا بنوع من الأدوار لا يستهان به، وراني شاكرهم باسم المكتب، شاكرهم شكر خاص. وبالمناسبة راني مرحمة على روح الشهيدة طويلة العمر من تمني، والجرحى اللي انعطبوا راني ماسينهم وراجين لهم الشفاء العاجل، وعنا ذاك ما أننا ناسينه، عنه دين في أعناقنا إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. عنا احنا بعد ما زلنا حيين ذاك الدين اللي داروا فينا لا يتموا معترفين به إلين إن شاء الله يقسموا لنا. وكيف ما قلت لكم هذه سنة من النضال اللي فيها قدر من الأمور. وإحنا نضالنا إحنا ما لنا حزب سياسي ولا لنا منظمة دولية، غير منظمة أهلية، حراك أهلي عانى من بعض من الأمور وشخصهم وقال عنه لا بد له، عاد فرض علينا نشتغلوا من أجل نغيروا من هذا الوضع اللي عاد يكون خطورة على المواطنين كامل وعلى الوطن الموريتاني كامل. ولأن راجعين على ذيك الأهداف اللي تقدروا تعودوا تعرفوا كاملين. قمنا بقدر من العمل، والعمل يتمثل في تحسيس الناس، تحسيس المواطنين بعد قاع على خطورة عدم الحفاظ على البيئة. وهذا توصلنا له إلى حد ما، توصلنا له عاد فم ياسر من أهل نواذيب وعاد واعي بخطورة المس بالبيئة وجوانبها كاملين. هذا قطعا عنا ما فتنا لحقنا ذاك اللي ندوره، يقل بعد الحقنا نعودوا الحقنا 40% إلى 30% من ذاك اللي من الأهداف. هذا من قد التحسيس ومن قد. والدور الثاني والأساسي هو توعية الدولة على خطورة وتحسيسها به، والنضال من أجل عنها تقبض بعين الاعتبار. وهذا قطعا عنا توصلنا القدر منه. احنا بدينا أولا نتكلموا مع الولاة ومع الحكام ونطرحوا عليهم مشاكلنا، وتملى ذاك في متزوزي، وتمينا لا نشتغلوا على ذاك، وعدنا وقفات وعدنا احتجاجات وعدنا إلين سمعنا في صوتنا على المستوى الجمهورية الإسلامية الموريتانية كاملة. ذيك المناسبة ظهرنا عن في هذا المشوار اللي وصلنا له، اللي عدنا مدة السنة كامل، كانت نتائجه ملموسة. والنتيجة الأولى عن الدولة عادت من الصنتان ومصنت له البيئة، وطار حالها مجال وطار حالها حساب. ومن اللي له ظهر زمان عندنا الحمد لله عندنا نجبروا المسؤولين ويصنتوا انه يقبضوا طلباتنا كامله، يقبضوها بعين الاعتبار. والى هنا نبدا لكم بالاخير مثلا بتتويج هذا العمل اللي قمنا به من اجل التحسيس، الا وهو اجبارنا نهارنا البارحه الاولى رئيس الجمهوريه اللي استدعانا وجيناه جزاه الله خيرا، وأطرحنا عليه قدر من الأمور اللي تعنيكم كاملين وتعنينا احنا كحماة بيئة.
السابق الرئيس اجبرنا المسؤولين، اجبرنا الوزراء اللي معنيين بالامور كامله، عند وزير الداخليه، وزير البيئه، وزير المعادن. لا، وزير المعادن ما ريناه به، اللي قد يعود فم كان اجبرنا بعد وزير، وحتى رئيس الوزراء السابق هذا اجبرناه ووصلنا له المشاكل كامله. وقطعا على المستوى الوطني كانت الحكومه على وعي وعلمت بالامور كامله، واتخذت الاجراءات عنها تعدل ياسر من الشيء ما كان مطروح له البال، عادوا يطرحوا له البال وعادوا له يعدلوه. وعلى المستوى الولايه بأن نتشاور دائما مع الوالي جزاه الله خيرا، الوالي الجديد اللي جزاه الله خيرا كان صدره رحب، ونجوه في أي وقت ويتلقانا بصدر رحب ونطرح عليه المشاكل كلها، من إن نجبروا شيء مثلا نكسروه والله شيء، نجوه نعلموه جزاه الله خيرا ويقبل فيهم واللي القرار المناسب. وهون له نرجع شوية على اللقاء مع رئيس الجمهورية اللي هو أساسي عندنا وأساسي عند حق أنه الرأي الوطني كامل. لقيته أنا كرئيس لقيته مدة ساعة وشي، ماني عارف كامل ذاك الوقت، وطرحت عليه ذو المشاكل الثلاثة اللي نقول لكم. كان الوقت متأخر شوي واحنا مولي نعرفوا عنه كان فتران. طرحت عليه 3 قضايا أساسية عندنا، هي الأولى التعدين، قضية التعدين عامة وذاك اللي يترتب عليه من المشاكل والسموم وذاك، وقضية شرايك دقيق السمك اللي احنا حقيقة طارحة لنا مشكلة ممتينة احنا على مستوى نواذبه. والقضية الثالثة هي قضية المنطقة الحرة، وطرحنا قضاياها كاملة، وخاصة المشكلة اللي مطروحة اللي قلنا عنها، هذا بعض الانسيستين عليه لو بوين بارتيكولير اللي هي قضية الشواطئ عنها، هذا طرحنا قضية الشواطئ عنها قبل ما الله تنعطى الخصوصيين به، اللي الشاطئ يا الله حد يتخمم عليه ببعد النظر، يعود يعدل يتخمم بشيء قال له كورنيش، شيء عمومي ما يا الله يعود الناس كامله للناس كامله، ولا يا الله يعود خصوصي به، اللي منين يعود ملكيه خاصه لا يقفلوا عموله لا يخلي حد. هذا ما قلنا عنها بعض النقطه الاساسيه الله تنطرح. وفي قضيه التعدين كان رده شافي وزين، قال مثلا هو واعي الوعي تام عن هذه خطورته، وعنه كاجبارنا جزاه الله خيرا صدره رحب ذا كامل. وقضيه الثانيه اللي هي قضيه فارين دو بواسون، قضيه قطعا عنها مطروحه ومشكله احنا طارحه. كنا قلنا له عن موريتاني وحدها نواذب وحدها في لا تعود قريبا 50% من المصانع اللي في الدوله في العالم كامل. عندنا جيراننا اللي هو المغرب ما فيها اي مصنع، والسنغال فيه 2 ولا 3 وهم ما زالوا يناضلوا من اجل كانوا ينقفروا عنهم. معناها عنه جزاه الله خيرا كان صدره رحب وقبض الامور كامله، وقال عنه ان شاء الله ولا تنقبض بعين الاعتبار جزاه الله خيرا، ولا كان عجلان وكان متفتح. وهذا هو اللي اشتركنا معه جزاه الله خيرا. الوالي دائما باب مفتوح راينا مولي المدير المكلف بالمعادن، المدير الجديد اللي هو حمود الأحمد، وكان زاد هو جزاه الله خيرا مفتح للأمور كاملة، وكان عنده مولي بعد نظر في القضايا كاملة. هذا هو اللي عندنا ذاك من شيء جديد. المنطقة الحرة عنها فكرة حسب الضباط اللي ناقشنا مع الرئيس عنها الفكرة بحد ذاتها زينة، فكرة أساسية ورايدة يقير قد تعود ما تاخذوا له الأمور اللي يا الله تعدل بهم. فما مشاكل كانت تمتينة عاوز على حد له يعدل منطقة حرة في منطقة يا الله يعدل خالق شين قالوا البنى التحتية يا الله تعود فمنها قدر، وخاصة الأساسي منها بعد قاع كراه مدة ينقطع عليها كراه ما قد تطلب المستثمر عنه يجي
يعدل الاستثمارات في موريتانيا. هو ما يقد احنا في جزراتنا ما نقدوا ما نعتلوا عليهم. وقضيه المياه هم اللي هذا طرحناها عليهم عنها اللي مشكله عويصه ومطروحه، وعنها حد ما اظن فرانش ما يقد حد يبادر فيها ما فات الحل هذه المشاكل الثنتين الاساسيات. عقب ذاك فما يصل من الامور اخرى اللي هو اغراء راس المال اللي هو دلال الربح. الناس كامله يظن فرانش في كل بلد يغير راس المال يقيس ولد له يجبر فيه واحده بعد قاع لمن يجبر عنه مثلا حيوان مؤمن ويجبر فيهم اللي لا يستثمر يجبر فيه ربح وهذا كامل. هذا على كل حال جينا عليه وطرقنا عليه، وكان بعد عنده وعي كامل جزاه الله خيرا، وعي تام بالامور كامله. وعن هذا مطروح في عين الحسبان مثلا عنه له ان شاء الله له يعمل عليه يشتغل عليه. هذا هو اللي خرصوا شيء المكتب اللي عاد فمشي ما طرقت عليه التوهد وانا نساي. مرحبا بكم استاذ. احنا اللي علينا ويا الله وين يعرف الراي العام النقاط اللي طرحنا احنا نقاط وهم قلت لك واضحات الثلاثه. قضيه التعدين عنه تعدين فوضوي، عنه فيه ياسر من الامور اللي ما هي على الطريق ولا يا الله خاصه تحسين. وهذا قطعا عنا جبرنا عنده تصور متكامل من اجل عنه الله يعدلوا له والله باطل الامور اللي هي يتخذوا له. وما علينا احنا نقولوا مثلا الدوله لا هذا احنا ما هو دورنا ولا نقدر نعدله، لا الدوله قالت عنها لا يتعدل ولا لا يتعدل ذاك احنا ما. القضيه الثانيه قضيه زون قضيه دقيق السمك هي مشكله مطروحه وعقب طرحت ولحقنا فيها اللي لحقت فيها الدوله تقدمت فيها حتى لين عاد فما قريب من 50 30 40 50 ايزين في بلد واحد وفيها ياسر من الناس واللي ما تري قد دي جورلاند منهم قال لهم قفلوا يتم ماشي معناها على مزات المشكله مطروحه ومتباركين معه يجبروا له الحلول المناسبه. واحنا بعد للامانه قلنا لهم عنهم اقترحوا لهم عنا الحمد لله عندنا شاطئ هي 700 كيلو شواطئ عنا نقدر نعدلوا بليد عود خاصه لدقيق السمك وشرايك دقيق السمك. هذا من الآراء اللي طرحنا عليه. قضية زون فرانش متوافقة الناس كاملة ومتوافقين احنا والدولة عنها قطعنا فكرة زينة من حيث المبدأ. يا الله والله هي نقدم عليها يا قارب شروطها يعدل لها بريبارا لها تراه إلينا اختفاء. قضية الاختفاء أنا ماني معاك بذاك. احنا قلت لك احنا حراك أهلي ولا ما لنا حزب سياسي ولا لنا منظمة دولية ولا لنا إلا عندنا ذاك القادين احنا عليه نعدلوه بكل وفاء وكل اللي كل مثلا تضحيه نعدلوها على مستوانا قد يعود ما هو ظاهره كامل للراي العام يقر بعد كان في مجهود متواصل وقطعا عنه نتيجته احنا تبارك الله ما لنا منصوصين. هذا حق قضيه الشام اذا الخلق فيها هي قضيه اذا الخلق في الشام علمنا به كيف الناس كامل. احنا قطعا ما عندنا ضلع فيه به اللي تلصق لنا هي البيان هي بعيد من القط لا ما هو بعيد من ذاك القط ما هو نفس الشيء. لا ما هو نفس الشيء ما هو نفس الصدد. هذا ما هو احنا اللي قلنا موقفنا فيه البيان ما نعرف كانكم قريتوه والله. لقد حذرنا فيه اكثر من مره من فضائل التنقيب والتعدين وخطر السموم وحملنا عواقب ذلك للوزاره الوصيه به اللي احنا نرتأوا عن الوزاره. كانت هذا كامل راس كل خاطئه وزاره التعدين اللي كانت مسؤوله عن ذا المجال كامل وهي اللي خسرته وهي لاحته في الحال اللي هو فيه. ذلك الوزاره الوصيه التي جعلت الشامي حظيره للتنقيب العشوائي الذي لا يستند لاي ضبط تنظيمي او معايير مقننه تكفل للمواطن حقه وتحفظ الأرض ومن عليها ومع أننا نندد ونشجب أي عمل تخريبي أو مساس بالأمن والاستقرار. نرفض بالمقابل أي تعدي على حقوق المواطن التي يكفلها الدستور يحميها. معناها أن ما مثلا ما هم احنا قطعا ما عندنا ضلع فيه يقرب اللي نعرف عنها مشكلة انطرحت
ما انت قاعد هي تعود تعرف حق انك لماذا جات، هي رسوم دارت على مناقبين جديد ولا تحملوه توفوا قالوا عن ذاك ما ذاك هو يساهمون، واحنا بعد ما عندنا ضلع فيه. قصة اللقاء هذا قصة اللقاء قصة اللقاء كان مركز في الإدارة الإقليمية والله كان ما نعرف. أنا التلفن تعيّ الولاية وقالت عني عندي ما نعرف إن مراتب حقيقي. حراك عفوي، خلق عفوي. بذيك المناسبة ماش كان عندنا الوقت فاش نحضروا الرأي العام والرأي عن احنا شنو هو واحنا، واخترنا اسم الحماة. منين قال حماة داخل تنواديب عادي قال فيها عنه فهم شيء جهوي، عنها مادة جهوية. ما الله قاعد في الحراك عندنا قال عنا انفصاليين، قال عنا ياسر من الأمور اللي ما هي حتى. وهذا احنا من نبراء، احنا نعتز بوطنيتنا وموريتانيتنا وظاهرنا وهدفنا مولي الا موريتانيا عامة، به اللي شي تضرر منه ولاية نواديب وتضررت منه نواكشوط وتضرر منه أطار وتضرر منه الزوالات، كل شيء مضرنا. واسمنا الرسمي حماة، هذا عقب قدر من النقاش بين اللي عندنا الحمد لله سنة حماة الطبيعة في داخل نواديب، حماة الطبيعة في داخل نواديب، هذا قضية المصطلح. والمعلومات اللي جاتكم عن اللقاء احنا ما لنا مسؤولين عنه. احنا قلت لكم عنه ما لنا حزب سياسي ولا نتكلموا في السياسة ولا جايبتنا السياسة ولا أنا داعمين حد ضد حد ولا أنا. احنا عندنا الهدف المصلحة العامة فيما يعني الطبيعة اللي لحقت ولا إشكال في التهديد، وهذا كل حد يعرفه. عندنا بلا بد أن نوقف التراجل واحد إلى الشعب والحكومة والدولة والإدارة تعرف عن فهم خطر وفهم روايات بلا بد لهم. هذا ما يحيد عن الآخر ما مجاوب عليه ولا هو قطعا أنه ما هو إياك يديرنا أمام الأمر الواقع ودعم رقاش ضد رقاش. ذاك ما كان هو موضوع الجلسة. سبحان الله. البداية ما يقد حد يعود حايط بكل شيء. هذا الحمد لله مجالات تقليدية ويتكلموا عنها الحمد لله السياسيين والنقابيين والدكاترة والعمد والدبيتات. احنا هذا على كل حال مجال لا حق عنه في المستقبل ندور ولا انت شيء كامل قاعد فيه ضرر نختار ولا انتم وشدوا اخبار ونطرحوا على القضاء على البليد اللي الله نطرحوا وضامن لك عنا ان شاء الله ولا انتم شيء وين هو شيء كامل يستحق الدعم. نجوا له وندعموه نعودوا قدامه وراه. هذا هو اللي نقدر نوصلوا به النتائج. ولا عادي الله يطرح في البليدات واللي نطرحوه فيها. هذا هو اللي نقدر نقول لك عنه قضيه. وان شاء الله نيتنا بعد لا حسنه في ذاك كان ومسقريك عنه فقدني عنها اللي هي المره الاولى نستدعاك فيها. راني مرضيك مسقريك عنه كاب على راسك ما هو والله لا ولا اله الا الله محمد رسول الله. وقضيه هي قضيه عدم التجاوب. احنا لكن ما قلت لك بدايه احنا حراك شعبي اهلي. عندنا وسائل العمل وفي الميدان عندنا محدودة إلا هي الكتابة ونجوا الإدارة ونحسوها وذا كامل. من تعود الإدارة استجابت له هو اللي نختاره ما استجابت عندنا مولي الطرق الأخرى اللي نعدلوها مولي. هذا على كل حال ضمانة الأمن السلمي للمجتمع. هذا احنا هو أساسي عندنا. يا غير مولي نطرحه في البليدات اللي الله ينطرحوا القضايا ونعدلوا الوقفات ونعدلوا شن قالوا احتجاجات السلمية. هذا كامل عندنا نعدلوه. يا غير راجل عند مولانا أنه قاع ما يلحق هذا إن شاء الله. وهو أملنا كبير في الإدارة الحالية عنها لا تقوم بقدر من الإصلاحات اللي إن شاء الله نتجاوزوا ذا كامل. C'est le point le plus profond que j'ai discuté avec le président parce que sachant que
véritablement ça saute aux yeux. Le danger des usines de poissons, ça saute aux yeux. Je lui ai dit que 50% des usines de farine de poisson, voilà, 40% des usines de poissons dans le monde se trouvent à Nouadhibou. Pourquoi ça? C'est parce que tous les autres pays refusent ça. Parce qu'ils sont conscients des dangers des usines de poissons. Que tout ça, c'est une évidence. Pourquoi que nous avons la seule ville qui soit, point de vue climatiquement, qui ressemble à quelque chose, c'est Nouadhibou. Et nous avons aujourd'hui la preuve concrète. Tous les habitants de la Mauritanie actuellement sont en vacances ici, parce que l'étranger s'est fermé. Tous les gens sont en vacances ici. Et si on mettait cette aubaine dans le bon sens, on aura profité, c'est du tourisme extraordinaire. Pourquoi donc mettre tous ces gens en danger? Je lui ai dit, moi, malheureusement, je n'étais pas au courant que ça causait la méningite. Ça, c'est un renseignement de qualité dont je vais tenir compte prochainement. Mais je lui ai parlé que la majorité des naissances, ou la majorité des gens maintenant sont asthmatiques. C'est à cause des usines de farine de poisson. Et que véritablement, c'est l'industrie des pauvres. Bien, ça utilise les gens, mais c'est extrêmement dangereux. C'est dangereux pour l'océan, parce que ça déverse les poisons dans la mer. Ça déverse l'eau chaude, ce qui tue les poissons. Donc c'est extrêmement dangereux. Et le danger, tout le monde en est conscient. Bon, le président a été en réalité, il dit, il a conscience de ce problème-là et qu'ils vont essayer de trouver une solution à ce problème. Ça, il a été. Pour ce qui est de la proposition de l'audience à la présidence, nous, alhamdoulilah, il y a énormément de problèmes concernant cette région. Il y en a énormément. Mais chaque occasion doit faire l'occasion pour nous tous. Ça, c'est pas le mouvement Al-Humad seul, les journalistes, nous tous, on doit se mettre ensemble pour essayer d'avancer un certain nombre de dossiers qui en fait qui n'est pas un truc particulier. C'est pour nous tous. Un climat sain à Nouadhibou, c'est pour nous tous. Une belle ville à Nouadhibou, c'est pour toute la Mauritanie. Les plus belles plages du monde, alhamdoulilah, nous avons une baie extraordinaire. Donc il faut la mettre en valeur et c'est tout, et en profiter. Donc on ne manquera pas d'occasion, Inch'Allah, de trouver d'autres occasions pour poser tous ces problèmes-là. Merci pour votre compréhension des problèmes. Merci. أنا كما بديت من الأول قلت لك عنا إحنا ما عنا سياسيين. طموحنا ما هو سياسي ولا ندور مناصب سياسية وبعيد من السياسة، بعيد منها كل البعد. احنا حراك أهلي، المحافظة على البيئة ولا يخطى ذلك. ماني قلت عن فم امتعاض وشيطانة بعض الناس يشيطاننا عن أصدقاء الحد ضد حد. والله هذا لا من اللي يصب في السياسة، وهذا احنا ما بعيد منه، ولا أنا قايلين عن حد شيطاننا، ولا أنا رافدين مثلا مولي ما أنا قايلين عن حد شيطان، ولا أنا حاسين عنا مشيطنين، بين اللي احنا ذاقين نفوسنا ونعرفوا ذاك أهدافنا ولا مزحزحنا عنهم شيء، ونعرفوا عن ذا على كل حال. حد اشتغل في ذا المجال والله عاد هام وعود نشيط فيه. لا هي اجبار قدر من الشائعات وقدر من الكلام اللي قد يعود ما احنا بعد يجرم ما أن على كل حال ما أن حايزين، ما أن قايلين عن حد شيطان، ولا أن مشيطنين حد، ولا أن متقارعين مولي مناصب سياسية مع حد ولا قدم سياسي ما قضية عنه يعني هو التالي رجعت مثلا عنه ذاك يعود إلى عنك أنتم مهمشين. لا أنا الآن التالي جيتك لقيتكم عني اللي له ساعتين سابقة 3 ساعتين سابقة اللقاء شور الشامي، معناها أنه عيطوا لي الساعة كنت نقول لي قديش الساعة نلقى من الناس الأولى يقر جيت 9 في الليل، وذيك المناسبة أنا هو التالي جيت وتوعدت نجبر أنا هو التالي، ولا فهم يا باد كومبلكس. احنا المهم احنا كاع ما كنا دايرين لقاء يقر منين ملي يجبرنا، هذا قدرناه زين عندنا ومونك عندنا ومثمنينه، نعرفوا على كل حال عنه مطابق واحنا قارفين. هذا للأمانة.
والقضية قضية ما خرجنا بزبدة من هذا. هذا زين. انت عندك الحق تعود مثلا. انت عارف احنا كان ندار لنا شيء تحت ذاك. انا في اللي ظاهر لي عن ما خارج شيء ما ندار لنا بين اليدين بين اللي في رجاء السيد الرئيس ذا اللي ظهرنا فيه عن متفتح الكل شيء وعنه فاهم الامور فهمها لي الله يفهمه. وعنا احنا دورنا هنا لا نحسوه بالاخطار اللي لا هي خلقوه والله شيء قايلين احنا عنه فيه خطر والله فيه ضرر واحنا ذا هو هدفنا ووصلنا له ونعرفوا عنه ديسبوزي عنه جاء اللي ظهر لنا منه عنه متفتح وعنه طارح البال اذا كامل وفيها طمأنة المواطنين عنه شيء فيه مضرة المواطنين عنه لا ما ولا يقدم عليه هو بعد ولا هي هذا قطع عنه يذكر مثلا عنه خالق باطل وقال انه بالعباره الواضحه عنه شيء فيه ضرر للمواطنين عنه ما لا يقدم عليه ان شاء الله. وهذا كيف ما قلت لك ظهر لنا فيه حسن نيه تفتح وانفتاح. هذا هو اللي نصبوا له احنا ندور نوصلوا مشاكلنا ووصل مشاكلنا قطعا نوصلوا اللي يا الله وصلوا الحكومه كامل وصلوا رئيس الوزراء وصلوا لرئيس الجمهوريه وتوجوا برئيس الجمهوريه. معناها عندنا احنا الحمد لله هدفنا احنا ساعه ما له قال انتم ما عدلتوا والله ما اعلم به حد. الحمد لله هذه جمهوريه كامله حاسه به وعلى طار حاله الحمد لله طار حاله بلد ونعطوهم الوقت يجبروا لنا حلول. وهذا هو هدفنا كاملين. احنا ما عندنا يكون هذا. بارك الله فيك. وقضيه الخطأ أنا ما أعتبره خطأ. هي الصحافة اللي بديت به عنها سيتين بروفيسيون انكومبريز. الناس ما هي فاهمت على الفهم اللي الله تفهم به اللي هي ما يا الله هو ما يا الله حد يديرها صندوق ويتم يطلب منها ذاك اللي دور هو ذاك ما هو منصف ولا هو قاعد تعود خلات من دورها يعود ما هو وحد مولي ما يقبل النقد ولا يقبل الرأي الآخر معناها عنه في الحقيقة ما هو داير شيء اللي هي لا هذا والله ذاك ما هو. أنا حسب رأيي ما هو ولي الله يعود خالق ولا يا الله تنقبض به الناس. وقضية ذيك المدونين وذان الناس الشعب ما يحكم فيه كلها يقول ذاك اللي ظاهر له هو كله الناس درجات ما فيها. إذا عنا بعد احنا والله مسؤولين عن الحراك طالبين منكم السماح كامل لعله يعود جرى من الشيء ما هو على المستوى مسجرينكم كيف ما قلوا عاد مراضينكم عنه. وأملنا فيكم كبير عن هذا تموا قائمين بالمجهود القائمين به واللي هو قابض آراء الناس كاملة. قضية التسمية كيف قلت احنا في مجتمع فيه الأنواع كاملة. احنا والله يقبضتنا الاسم حماة داخلة نواذيبو هدفنا فيه يكون عفوي عنه توه عن نواذيبو فيه ياسم ذي الأمور اللي تعرف أنت المشاكل اللي معدلة لها ولا هو قاعد جهة عن جهة إلا عنها مدة ساكنة في البلد ولا منبش قاعدة من جاي ولا ذا. أهل نواذيبو توه عن قضية نواذيبو قضية الموريتاني كاملة يا الله تطرحها ولا شك عن هالمدينة اللي تعاني ياسر من المشاكل ذي اللي قلت وقال شريف والله اللي ياسر حقيقي يمولي يقر كامل ما يقد ينقبض كامل ندار في بلد واحد يعود حد معدل. احنا بعد كيف ما نقول دائما ما نبدا مثلا نختاروا انتم ماشيين فيه ونحاولوا يا كان نجبروا له بعض الحلول ولا باطل نطرحوه في البلدات اللي قاعدين نطرح ما علما عن الجهد ما هو راجل ما عند مولانا عن يعود على المستوى ولا أنا بعد داخلين فيه شيء يسوى شنو وندور إن شاء الله ولا انتم إن شاء الله مواصلين فيه ذاك الدور. خروف أعمال خيرية كما قلت ولا خروف خير. قضية احنا مالنا احنا نرفع ديك با عنا عن الحلول
مثلا عندنا عصا سحريه للحلول كامله. احنا كورونا احنا كما قلت لكم لا حراك شعبي ولا عندنا لا وسائل مناضلين. يقر بعد خالقه نتيجه ما جيت عليها من النتائج قبل يسوي عنها حد نتيجه، ولكن طارح لها بال وحاجه بها اللي قلت نتيجه عدناها. عندنا بعد منين يجوا البلد متضرر، والله بلد احنا وسائلنا ضعيفه جدا، مرات نعدلهم منين يجوا ذاك البلد. الجهه الثانيه اللي شاكى عنا صراع معاها تجي نفس الرقاش وتعدل. الحمد لله هذا نحن نحتسبوا احنا عنه انجاز، ونحتسبوا عن اهل الشام يعدلهم شيء ما كان مطروح لهم بلد، ما كان ينعطى ولا كان ياسر الامور ما كانت يقير. فرضنا احنا عن الناس الدور هذا عاد الناس فرض عليه الناس اللي قايله عنها اللي تعدل هذا والشرائع عاد تتساهم وتعطي للناس وتعاون وذا كامل. هذا نتيجه ديركت القائمين احنا به. كيف ما قلت لهن نقيس شريفهم، احنا بدينا بمتن المشاكل، ومتن المشاكل حسب تصورنا هي القضيه البيئه منين ما كنا ما تحركنا لا تخلي الناس عن اخرها. فكرتي بها في الشامي ولا تخلف تازياز ولا تخلف نشيري ولا تخلف تجريت، كنا ما قمنا بها لا تخلي الناس به. هذا قطعا من الاولويات، اذا ما عدنا بفرض علينا نبدا به، ولكننا داخلين المجال يقير فرضنا عليه يقير مولي من اجبرنا عن نتيجه تعاملنا عنها بنتيجه الملموسه نقدوا المسائل الاخرى كامله نجوه ان شاء الله ولا نطرحوه ولا نتباركوا معها. منين نعودوا قاعدين نعدلوا ندوروا نتباركوا معها ان شاء الله ونوسعوا المجال في قضيه تهنئه الشباب وعمل الشباب وهذا كامل. المشاكل اللي ما تنحصى ولا تعد يقير. بعد بدينا بالمشاكل اللي ملحه جدا اللي هي البيئه، وذا هو اللي حسب هذا اول لقاء مع رئيس الجمهوريه وطرحنا عليه قطعا قاعدين عنه قايلين عنه احنا في الوقت ذاك الوقت اللي سامح به المشاكل الثلاثه وشفينا فيها القليل مولي وجزاه الله خير. رد هو عليها اللي الردود الشافيه. و توف هذا جو بانس كو جي دي. اذا في الاخير راني شاكركم كاملين ولاهي نوصيكم ونطلب منكم عنكم عملكم القائمين به تواصلوا فيه اللي يجازيكم بخير، اللي دور فعال وزين. ونوصي مولي عنا ما عندنا شيء ضد حد يصونه ولا أن في صراع مع أي حد، لا في رجال الأعمال ولا التعدين ولا في رجال السياسة ولا عندنا أي صراع مع أحد. احنا لا حراك شعبي يطرح المشاكل الملحة. وجزاكم الله خيرا. النضال ما لنا طارين له قد نعودوا ما كنا في الواجهة. يقول ذا النضال البيئي الفضل بعد الله يرجع لمنسقية الدفاع عن الشام، ونختاروا نسموا المسميات مسميات ولا تشوفوا في الإعلام لا أحمد محمود ومنصور، لا القضية أشمل وأعمق. فهم جنود منهم ذو اللي وراكم وعلى راسهم المناضلة الجسورة، واعتذر من هالعبارة قبيل وسحبها 100,000 مرة، كاب على راسها الأستاذة المناضلة زينب من تعويمير، وبقات من تخارات، وأمينة من تخارات، وشريف والسويد أحمد وعبد الله الدهاه والسيدي والعميم ومانتو. منسقية من تدخيل منسقية الدفاع عن الشامي الفضل بعد الله يرجع على ذا اللي قالوا النضال البيئي. والحماة ما هم جايين على المنسقية تكملة التضحيات المنسقية. يقال المنسقية حدنها في المقاطعة، والحماة داخل التنوادب وشاملين ذا كامل، معناها أعلنهم تكمل لهم وشرف أن نعلنهم قدوتنا في النضال، لأن نضالهم مشرف. لذا قد نتعدى عليهم نتكلم باسمهم، باسم جميع المناضلين المنسقية في مقاطعة الشامي وفي تيجيريت وباسم الحماة. إلى عاد حد منهم وعلى راسهم أنا قال كلمة والله زل لا سامح الله، ما أننا معصومين،
الصحافي والله حد قاع من شركة كينز ماينينج والله حد أسوأ منهم معتذرين عنها. خارجة مسألة هي اللي معولين عليها من الصحافة والمدونون والنشطاء. القضية ما هي قضية أولاد دلين واسمحوا لي، ما هي قضية القرع ولا هي قضية قبائل الساحل. يقول لكل ساكنة الكي هيدي كما عرف با معرفة هليانة فلان ساكنة العيون معرفة يقير انواليبو وداخرتو والعيون وبوغي وكل بلاد أرض الموريتانية لجميع الموريتانيين. نحن طرح الانفصالي ولا طرح الشرائحي ضده تماما ومختصرينه فعلى ذلي قدوتنا وهو اللي له يدخلنا الجنة وماشيين على طريقه سيد الخلق وخاتم النبيين محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. هو اللي لا فرق لعربي على عجمي إلا بالتقوى لا فضل ولا فهم تفاوت وفضل ما هو بذا. هذه قضية وطنية مرقى الخطوطة يا واجعة عاد تعليق كينز ماينينج راجل منا بالمفهوم الموريتاني الشعبي البسيط راجل متكنا ونحن من جهتنا إن كانت لا قضية الجهة ولا القبلية ولا قضية المصلحة نعود خلينا ولنا يعدل شريك تفهم يقير نختاروا الحسين كما قال سيد الرئيس ونختاروا ذوك الشرايك الاخرين عليهم اولا تعود عندهم المقدره الماليه والتقنيه ويعودوا لبلاد الله ينداروا فيه لا يشكلوا خطر على الساكنه. هذا حد عدلتوا الدوله ما لنا ضده. حد ينين يعود هام ويفرض علينا الشرايك وخصوصا وزير النفط السابق ونحن ما هي من عادتنا نتكلموا عن حد مشى يقير اياك نمحصوا الامور وندقوهم ونوطاو على الحرف بين اللي عانينا من آلام ذاك اللي خلقنا. المسؤولية لا تتجزأ. المسؤول عن الفوضوية اللي خلقت وراهم اللي ما نجاح دينها ولا يقونوت والعبد العزيز من جهتنا حتى ياك نعتركم علينا معنا قبليين والرئيس الحالي رئيس الهلال الموريتاني كامل واحد من هذا ابو مديد. نتكلم لكم شوي شعبوي معناها يعني تعود القضيه قضيه لا النعراتيه والنعريه والقبليه نعودوا ما قبلنا نسمولنا معناها على انه النظام السابق والوزير السابق هو اللي عدى ذي الفوضويه في الشمال الموريتاني من عند الشيري الى تير الزمور مرورا بمقاطعه الشام. ناكد على المنسقيه والحماه على انهم دعاه السلام ومحبة وأعلن عندنا قناعة راسخة أعلن ما يقد يعدل شيء في المناطق ما هو بالاستثمار. يقير الاستثمار اللي له يعقب الدولة كاملة تدير في مالها في 50,000 من البشر والساكنة ياك تعقب توحر في كارثة ليت تداويهم ولا تعدل من التغطية الصحية علينا نتفاداها. ولنا أمثلة في الهندوراس في أمريكا اللاتينية في بوركينا معناها الأمثلة يا أسرة ما لا الحصر ما كانت عندنا ثقافة معدنية ما نجح دينها كنا صفر ثقافة معدنية. ليه تعودوا شفتوا في جوجل قطوا جاوا السعوديين ونعتنا معاهم قعدة واحدة مع واحدين قالوا السيد أحمد بدي جايبهم لهم يدور لا حد انه تمويل تكميلي في رواية أنا ما عندي عنها ثقافة. ما قط حد من الحماة ومنسقية الدفاع عن الشامي أطلب ترخيص لا عن طريق أجنبي ولا عن طريقه هو الشخصي من عند الرئيس أحمد محمود الوزارة النفط نتحدى وحد يجيب الدليل. أعلنا طلبنا ترخيص للأتربة المشبعة بالزئبق بتكريرها بالسيانير نتحدى حد يجيبها. معنى عن قضيتنا ما هي قضية مصلحة ولا هي قضية حاسي ولا هي قضية قبيلة ولا هي قضية جهة قضية وطنية ولا نداء وطني من خلالكم ومتاكلين على الله بعد الله سبحانه وتعالى على مستوى صدقكم اللي منكم يفقع علينا كابين على راسه وطالبين عونه طالبين علينا يندمج معنا في هذا النضال اللي ما هو متعلق بفئة ومجتمع وقبيلة. هذا اشمل واسمحوا لي طولت عليكم وباسم المنسقية وباسم الحماة داعين جميع ساكنة نوايبو بحرطانيها وبكوريها وبولاريها وصونيكيها وولفيها على هذه قضيتهم أميهتنا كاملين بحرنا كاملين الشامينا كاملين ونواذبونا كاملين. ولا يختم لكم سيد الرئيس واعتذر منكم. خير بعد شكركم انتم الصحفيين مدونين مدينة نواذبو وباسم المكتب وباسم المناظرين شاكر رئيس الجمهورية على اللقاء اللي عاد لنا اللي حظانا به جزاه الله خيرا. شاكرين مدير شركة معادن على انفتاحه وتقبل الأمور كاملة وشاكرين خاصة والي ولاية داخلة نواذبو على تفهم الأمور كاملة وباب المفتوح. احنا مولي حد عدل لنا شيء مطابق نثمنوه
ونديروه في المكان اللي ندار فيه. الله يجازيهم بخير. هذو الخلطة ما لنا شايفين عليهم شيء بعد الآن، ما فتنا شفناها عليهم. ذي العادلين يجازيهم بخير وانفتاحهم والعلوم كامل وتفاهم الأمور. وشكرا جزيلا، شاكر كنت مصحف.